السلام عليكم. الدفاع الإيراني تزيح الستار عن طائرة سيمرق الخفيفة للنقل. إن لم تكن مشتركا في القناة فاشترك، وإذا كنت من المشتركين لا تنسى الإعجاب بهذا الفيديو. برعاية وزير الدفاع وإسناد القوات المسلحة الإيرانية العميد محمد رضا اشتياني، أزيح الستار يوم الخميس عن طائرة النقل الخفيفة سيمرق المصنعة من قبل خبراء الصناعة الجوية بوزارة الدفاع في شركة هاسا في أصفهان وسط إيران. وفي كلمة له خلال مراسم، قال وزير الدفاع العميد محمد رضا اشتياني إن من مميزات طائرات الشحن أنها هي تقوم بتأمين خدمات الطوارئ والإنقاذ، ولفت إلى أن لدينا برنامج للاستمرار في تصنيع مثل هذه الطائرات خدمة لمصالح البلاد. وأضاف: هناك نموذج مشابه لهذه الطائرة يتم استخدامه في المجال الدفاعي. واختتم الوزير كلمته بالقول: أكثر من 5000 شركة تعمل في مجال تصنيع الطائرات الشحن في البلاد. في الأخير، إذا كنتم من المهتمين بهذه النوعية من الأخبار لا تنسوا الاشتراك لتتواصلوا بالجديد، وشكرا.